طلع قسم بالله لألعن ابو اللي قال لك حمليه للعبة. ليك علولو عم تضرب على الحيطان. ليك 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 تايت هاي لك لك جحش. والله العظيم لا اطشحات لا ضر فيها الى اشعار اخر لحتى يجي تنبيه على الجوال يقول لي كافي. البيت كان زمان. لك قسم بالله نوكت الحيط وما كانت تصيبه. ليك ليك طلع ليك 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 ليك. يا كل ما تقول له ريما عندي ناس كل ما هو بيعمل يا وحش. يلا الك سعد دينك. لك اسيا اذا بشوفك لسه باللعب قسم بالله لا لنتف لك شواربك. تقول طالعه على بيتهم درجة ابوكي طالع عليه هيك. الخلق الله اكبر. وين طالع وين طالع؟ هبه قسما بالله لنتف شواربك بس على هالدخله من الشباك. لامه الغسيل وجاي شفتها؟ قسما لك حماره حماره. نيام هبه ليك ليك الدكتور قال ليك هي ليك ليك هي بربك شوفي شوفي.